مساء الخير، واخيرا اني وليت لهذه القناة. ان شاء الله محتوى جديد وتباركوا لي ان شاء الله ويعجبكم هذا المحتوى. راح نبدا جديد في هذه القناه، ان شاء الله برك تدعموني كما كنتوا تدعموني في الفيديوهات ولا المحتوى اللي كان من قبل هذا الشيء ان شاء الله، وتكبر القناة بكم ان شاء الله. وقبل ما نبدا الفيديو، ان شاء الله j'aime و partage وكل حاجة مليحه، تعاليق برك ان شاء الله. هاد المحل اللي ملبوسات الهناء اللي جاي في ميسونيي، كيما الجنينة الفوقانيه، كيما الباب الفوقاني تاع مصطفى باشا. المهم نبداو بهذا القفطان، قفطان حوته ما شاء الله، حتى القطيفه تاعو ماشي هذيك الخشينه اللي تتهيق لك تلبسيها. شوفوا كيفاش مطروز، هذا مطروز في الجوانب برك، في les côtés. شوفوا من الفوق حتى لتحت الكتف، و les manches تاوعو تاني مطروزين وروعه. وهذاك الحزام لا حيعطيهولك هديه. شوفوا شحال شباب، يعني اللي عندها la taille تاعها شابه يجيها روعه. كاع هاد القفاط اللي يكون راح تشوفوها تاني، كل واحد و le prix تاعو، كل وحده ورشامو، كل وحده واللون تاعو، ولكن الاغلبية القفاط اللي راهم عنده كاع يتك 250 الف. على بالي بلي ailleurs ما كوش حتلقاهم 250 الف. قلت لكم هاد القذيفه تاعها هذيك رقيقه شابه، شوفوا كيفاش. وهذاك العقاش يعني تاع ب les punaises، يعني ماشي اللي راح يطيروا. وكي تلبسي حاجة عمرك ولا تحقريها، حتى تلبسي حاجة باش تعرفي باللي تاع الصح تليق بك ولا ما تليقش. هاوليك الحزام هديه تاع هاد الحزام. شوفوا هذا قفطان تانيت، هذا فيه 2 مترات من تحت، العرض ديالو يجي évasé والشاب شباب في اللبسه ديالو. هذايا فيه toutes les couleurs، هاد le vert كاين في ال bleu، كاين في noir، كاين les couleurs اللي حبيتيها كاينين. هاوليك noir ديالو. الاستفسار اكثر اكتبوا لي تحت في التعاليق وانا نجاوب لكم على جميع الاسئله. وين حابين نديكم، حبيت نصور لكم، ان شاء الله كاين جديد، فيديوهات اخرى ان شاء الله يعجبوكم. وهاد الجبب تاع الدار كيما القذيفه الرقيقة هذيك اللي وريت لكم، هاد الجبب كاع يديك راهم يديروا 100,000 وراهم داير promotion. الجبب تاع الدار اللي راهم كانوا 100,000 راهم دايرينهم 80,000. هاوليك الموديل الجديد واحد اخر تاع القفطان، يعني العرايس اللي يجهزوا، اللي عندها مقدورها ال budget تاعها هذاك هو، تشري جبه، تشري قفطان. هاوليك كل وحده، ماشي لازم تشري حاجة غالية باش تقولي مليحه، كاين des fois تلبسي حاجة رخيصة وتخرج عليك خير ما تشري واحدة 700، 800، 900، مليون وما يخرجش عليك. هذا القفطان تاني قلت لكم، شوفوا مطروز من الفوق حتى لتحت، كاع عيتك 250. هاوليك هاد la couleur تاع شحال الشباب هذا، وقاعيتك مطروزين و les strass اللي راهم فيهم ب les punaises، يعني عمرهم ورايحين يطيروا. هاد الجبب تاع 100,000، روعة روعة روعة، حتى في اللبسة تاعهم يهبلوا، même les couleurs تاعهم. وشوفوا chaque modèle فيه les couleurs تاعو. شوفوا هادوما كي عاودت رحت لقيتهم خلاصو. على كل حال هاد les vestes كاراكو 90,000 برك، اللي تلبسوا مع السروال، وعنده les caracos وعنده القفاطه واحد اخرين، عنده les modèles ينسيك. شوفوا هذا شحال الشباب، شوف les manches تاعو، ما عرفتش هذا النوع تاع القماش بصح شوفوا كشا مطرز. شوفوا من الفوق لتحت ومع السبته و250,000. والله غير عمرك ولا تحقر حاجة غير بالعين. شو شحال شباب، مطرز من الفوق لتحت في les manches والجو يهبل. وهاد الجباب تاع l'après-midi وكامل العرايس وكامل، شوفوا غير 200,000، يهبلوا، فيه كاع les couleurs. هاوليك شوفوا 200,000 وانتيا روعة، تديهم معاك في الجهاز يهبلوا. والعقاش تاعهم من الفوق لتحت، حتى في اليدين وفي الصدر كاع. كاين حتى هادو تاع فروخ الطاووس حتى لتحت، وهذا يجي شغل style حوته، يجي serré على la taille تاعك، كل وحده و le goût تاعها. هادوك 250,000، وهادو اللي الفوق كاعيتك 200,000. شوفوا كاين تاع 150، كاين تاع 200، كاين تاع 400، كاين انتي ودراهمك، انتي واش حبيتي. كاين déshabillé، كاين الجبب تاع الدار، كاين 80,000. شوفوا. شوفوا شحال شباب هادوما تاع 350، كاين تاع 450، كاين les caracos قلت لكم، كاين les vestes caracos، كاين تاع دراري صغار، كراكويات تاع دراري صغار، كاين كلش. شوفوا الجبب الفرقاني اللي جاب تاع البنات الصغار ما شاء الله. شوفوا كاين من 4 سنين حتى ل 16 سنة. شوفوا هذه كاين toutes les couleurs، كاين في الغوج، كاين في ال bleu، كاين هذا اللي عاود صورته لكم من قبل، الفيديو مخروط شوية mais معليش في الاعادة افاده، شوفوه ولا جريوه الفيديو حتى تعاود récupérer الفيديو الاصلي باش نكمل لكم. شوفوه مليح، هذا style حوته. انا هاد القفطان دالي عقلي ما شاء الله، يهبل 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 حتى في اللبسه. لو كنت تشوفوا قدامكم وال tissu ولا القذيفه اللي كان فيها، وهذا فيه toutes les couleurs. هذا كاين على برا كان ملبسو المانكا يهبل. شوفوا les détails اللي فيه، شوفوا حتى هذا مخدوم بالشعره. غنوري لكم ال veste تاع كاراكو. ان شاء الله يعجبكم هذا المحتوى ونولي نصور لكم في عدة اماكن. نتوما برك قولوا لي في التعاليق وشجعوني، وان شاء الله يعجبكم هذا المحتوى. وما تنسوش القناة الرئيسية تاني تشتركوا وتدعموني فيها. المهم اذا عجبكم هذا الفيديو ان شاء الله ما تنسوش ديروا لي j'aime و abonner وتدعموني ونولي القناة هذه كما كانت. مع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله.